السلام عليكم، كيفكم شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم بعد 6 اشهر من استخدام مغسلة السجاد بيسيل برو هيت 2 اكس بدنا نشوف هل هي لسه محافظة على فاعليتها. طبعا اخترنا لكم اليوم سجادة يعني فاحشة مثل ما بيقولوا الوساخة، يعني فيها بقع حليب، فيها زيوت، فيها اكل، بقايا اكل، فيها حتى بيبي. الله يخليكم اولادكم اللي عنده اطفال رضع وصغار. يعني المره الماضيه عملناها، الفيديو الماضي كان على السجاده كانت نظيفه ومع ذلك طلع عنا اوساخ. هالمره على سجاده يعني من الاخر مليئه زي ما بقولوا. طبعا خلي تركيزنا على بوكس تبع الفضلات او المي الراجعه. لاحظوا ما فيه لسه مي ابدا، صافي، البوكس لسه نظيف. خلينا نشوف لون المي اللي راح تنتج معنا بعد شوي. وبالنسبة للسجادات اللي فيها وبر طويل او شعرها بيكون طويل، بنحاول نستخدم التنظيف العميق ديب كلين. طبعا نرفع لفوق المؤشر. اما في السجادات العادية فبنكتفي بالتنظيف العادي، لانه التنظيف العميق لاحظوا بيستهلك مي كثير. فلا حدا يخاف يعني اذا حول على الديب كلين او التنظيف العميق انه والله المي خلصت بسرعة. هذا طبيعي لانه بتستهلك مي اكثر مشان تضخها في على اعمق نقطة في السجادة. التنظيف العادي زي ما هو شايفين مؤشر مياه خفيفة. طبعا لو في حال كان عندنا بقعة ما عم تروح، يعني كتير مثلا بقع ما عم تروح، نرجع على التنظيف العميق بس بالمنطقة اللي فيها بقعة اللي مثلا صعبة ما عم تزول معنا. تمام. هلا راح نبلش ونشوف.
طبعا الحمد لله خلصنا التنظيف، ما حبينا نطول عليكم بس اختصرنا الفيديو. خلينا نشوف السجادة شو صار فيها. شايفين؟ اللي شاف الفيديو بالأول شايفين البياض. طبعا بالنسبة للقطع اللي بتطلع اللي هي الوبر عادي، لا تخافوا منها. شايفين بيطلع منها كتير، هي ناتجة عن السجادة. طبعا بعد عملية تنظيف بإمكانكم تنظفوا جميع الوبر بمكنسة هواء، إذا عندكم مكنسة هوائية كله بيتنظف. طبعا خلينا نشوف صندوق الهواء، المياه الراجعة. الله أكبر، شايفين الوسخ؟ المياه سوداء تماما. خلينا نطالعه، شوفوا كده هيك. هاي المياه الناتجة عن السجادة طبعا، وهي المياه أو سائل التنظيف تبقى. طبعا كفت ما شاء الله الحمد لله، بس فعلا مفاجأة اللون، كمية رهيبة من الأوساخ. بالإضافة كمان لتجمع الوبر في بدايته. طبعا عملية تنظيف الكل بيعرفها، لازم طبعا هاي القطعة كلها بتطلع طبعا من تحت، طبعا قرصة بتطلع. هذا كله بيتنظف بالمي. بس ما شاء الله بعد 6 شهور من الاستخدام المستمر طبعا، واخترنا لكم سجادة يعني كانت مليئة بالأوساخ زي ما بيقولوا. شوفوا الوبر اللي بيطلع من السجادة، هذا كله وبر ممتاز ما شاء الله تبارك الله، وريحة عطرة. طبعا الريحة تتعلق بنوع سوائل التنظيف اللي بتنحط الخاصة بالسجاد. شايفين السجادة صارت بجنن. يا ريت استفدتوا، ولا تنسونا بالتعليقات. جزاكم الله خيرا وشكرا جزيلا لكم.